القصيده اللي هتولع البلد دي، سمعيها لنا بقى يلا يا ست. حس يا سيادة الريس بينا، حس بالنار اللي والعة فينا، حس بشهيد حلمه ضاع، حس بقهرة أهالينا. ليك رب هتقابله، طب هتقول له إيه لما يسأل جنابك علينا؟ حس بشوارع مليها دم، حس بحسرة أب وأم، حس ببيوت مليها غم والقلوب جواها هم، حس ببلد بتموت وعز شبابها بيتسم. ده أنا المصري ابن البلد، حلمي في وسط الميدان اتولد، حلمي في بلدي تعلى لفوق، وحلمي قدامي اتعرى واتجلد. يا سيادة الريس شرفك فين لما تعرى المصري الهمان؟ ليه عاوز تكممه وتكتف عزته وتهز بلدنا بلد الشجعان؟ لا مش هسكتلك ولا سيبك تنهش في لحم بلدي زي زمان. مصلي خلاص من الموت ما عدتش بخاف. عارف الموت؟ عارف معناه؟ الموت مش بس روح بتطلع، الموت مش بس موت الحياة، الموت ابني يروح ويضيع وامه ما تقدر تنساه. الموت صديق عمر يروح وصاحبه يتوه مجراه. الموت اب ظهره انكسر ابنه كان ظهره قواه. الموت احلام بتموت وتضيع ويضيع مستقبلك وياه. يا سيادة الريس حق اللي اتعرى الريس فين؟ ولا هو اللي عراه اصلا مين؟ اللي عراه سكوت، اللي عراه جبروت، اللي عراه سلطة بتكسر عين. ورسالتي أخيرة لنظام جبان، نظام فاسد ملوش عنوان. لو هموت، لو دمي منك يلاقي الجحود وتهددني بسجن ظلام، ولا لوجوده أي وجود، مش هتسكت فيا الصوت، مش هتسكت فيا الصوت، مش هتسكت فيا الصوت. والله عليك يا ست.